شحال من واحد كيعاني من المشكل ديال الامتصاص في المعدة ديالو. وهاد الطريقة اللي غادي نقول لكم هي مكونات بسيطه، وانا براسي كندير هاد الطريقة هادي، وبزاف ديال les athlètes كيديروا هاد الطريقة هادي، vraiment كتزيد في الامتصاص بزاف ديال المعادن. انا محمد اوتن، مهتم باي حاجة متعلقه بال productivity او neuroscience. هاد الطريقة هادي بثلاثة المكونات بسيطه: عندك الحامض، الماء دافي، وشوية ديال الملحه. المهم، هاد الطريقة هادي البسيطة كتخلي الافراز ديال الحمض اللي هو مهم للامتصاص ديالنا، هو اللي هو الحمض ديال الهيدروكلوريك. هذا الحمض هذا كيزيد من الامتصاص ديال بزاف ديال المعادن اللي كندخلوهم من خلال الماكلة اللي كناكلوها: الحوت، فواكه، خضره. وهاد الطريقة هذه البسيطة كتزيد من الطاقة ديالنا، كتخلي المناعة ديالنا تكون خدامه مزيان، وكتقوي الشعر ديالنا وحتى الاظافر ديالنا. كنصحكم انكم تشربوها على معده فارغة قبل ما تفطروا ديك 15 دقيقة و 30 دقيقه.